صعدت لفوق اعلى عمارة، وقبل ما يفلت بطيارته ضربته صاروخ وفلشته. كنت دافتر بالبيت مالتي، وفجاة اجاني اتصال، قالوا له جبار عضلة محتاجينك بمهمه، تقتل لنا زعيم اكبر مافيا ونعطيك 90 مليون دولار. قلت لهم تم. اخذت السيارة مالتي الخرافية مثل ما تشوفوها، اشتريتها قبل يومين واريد ابيعها اخوان، عرضها بالفيسبوك. وهنا أنا وصلت لقيته هذا، قال لهم اي واحد يجيني خاصة جبار عضلة اريدكم تقتلوه. اخذ المصعد ونزل فوق العمارة حتى يطير. اجيت هذا اول واحد قال لي ما تطب، المهم قتلته. اجوا ذول الجماعه، لا اقول لك ولا تقول لي ولا راح اشرح لك، قتلتهم طاب ما طاب، اخ ما اخ، ضربه ما ضربه، ما خليت بيهم واحد سليم. مثل ما تشوفون حتى سياراته فلشتها. هنا أنا تحولت للطابق الثاني، مثل ما تشوفون الطابق الثاني صعدت بالمصعد إله، والمشكلة بعد وراي 4 طوابق حتى الحق بيه. وبهاي الاثناء طلعوا لي جيش اقوى، وانا طلعت لهم بالشورت وبالتعلاقه، ما خليت واحد ما قتلته. مثل ما تشوفون امامكم ما يخلصون ابد، ما يخلصون. المهم صعدت لفوق، وهنا مثل ما تشوفون شفته بالطيارة فلشتهم ووقعته بالقاع. وهنا أنا بقوا ذول كم واحد قتلتهم وخلصت المهمة بنجاح وما ظل ولا واحد. اخذت المظلة مالتي وهبطت.